Donc الخوت، صباح الخير عليكم. كما تتعرفوا دائما نهار الحد خاصنا نديرو شي خريجه، واخا تكون قريبه شي شوية لمراكش ماشي مشكل. المهم هو نخرجوا نضربوا دويره، نشوفوا بلايص جداد ونرجعوا ان شاء الله بخير وعلى خير. Donc اول حاجة هادي ندير قبل ما نبدا الخرجه ديالي، ندوز نشري الخبيز ديالي من مخبزات غزة باش نلقى باش نفطر ونتغدى. Donc هذا هو ال plan. Voilà. السلام عليكم، بخير. عافاك عطيني شي جوج خبزات شعير وشي جوج خبزات complet. شكرا. Donc بعد ما خديت خبيز ان شاء الله باش نفطر، نديرو في top case ونشدو الطريق ان شاء الله. كيتسناونا الدراري في station ديال متوكي. Voilà. ونشدو الطريق ان شاء الله، نلتحقوا بالدراري باش نبداو الرحلة ان شاء الله ديالنا على بركة الله. نمشيو نشوفو واش نزيدو شي شوية ديال l'essence ان شاء الله، نكملو الرحلة ديالنا على بركة الله. نشكركم دائما المتابعة ديالكم والدعم ديالكم القناة، دائما متبعين les vidéos ديالي وهذا شرف كبير ليا. حتى انا نحاول ما امكن نجيب لكم دائما الجديد، لا في الاكسسوارات ديال الموتور ولا في الخرجات عبر ربوع المملكة ان شاء الله على بركة الله. اللهم يسر. وقفنا واحد station هنا قريب غنوقفو فيه كاملين نتجمعو، وديك الساعات الوجهة ديالنا ان شاء الله. كاين شي شوية د البرد هاد الصباح. ولكن الأجواء يا سلام. ها هو. اللهم لك الحمد. Donc station ديالنا هو هذا ان شاء الله. غادي نلقاو ضروري شي واحد كيتسنى الا ما كنتش انا الاول. Donc نديرو l'essence ان شاء الله وديك الساعات نكملو الطريق ديالنا. عمرنا الله يرحم والدين. اهلا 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 سي عبد الصمد، كي داير؟ صباح الخير. Donc عبد الصمد هو تيلتحق، سي احمد راه هو بال KTM. نديرو l'essence وديك الساعات نقادو الشغل. صافي عمرتيها ماشي مشكل. السي احمد كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك، الله يحفظك اخويا. الناس كيتسناونا هنايا. هاي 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 تتغفلوا ياك. سي خالد صباح الخير، سي حمزة صباح النور. انتم هنا ولا بدينها؟ ما عندي ما نقول. وانا تنقول انا الاول وصلت. هاي هاي هاي. السلام عليكم الخوت، صباح الخير عليكم. كما تتعرفوا دائما كنتجمعوا في واحد station باش اننا نديروا l'essence قدو ما سيكولا، عاد ديك الساعات ان شاء الله ننطلقوا الرحلة ديالنا. كما تتعرفوا الماطر هما هادو. جا معنا اليوم السي حمزة بال Black Knight، السي خالد غني عن التعريف بالفوج الزرقاء، وكما تتعرفوا دائما ال Black Knight الحمقى، والسي عبد الصمد. donc السي خالد ها هو تيعطي التعليمات وتيعطي داك الشيء ديال الخطة كما تتعرفوا دائما. والسي عبد الصمد راه اول خرجه ليه معنا. اسيدي تبارك الله عليكم، وان شاء الله دوز الرحلة كما كنتوقعوا ان شاء الله. تبارك الله عليكم. ها هو السي عبد الجليل تا هو تيلتحق بنا. سي احمد. الله يحفظك، الله يبارك فيك، تبارك الله عليك. donc السي عبد الجليل كيلتحق بنا بال VOG ال gris. donc هذه هي اول VOG gris كاينه معنا في l'équipe. كما تتشوفوا ها انتم ال Black Knight كاينين ثلاثة، والزرقاء كاين جوج، وال gris كاينه وحده. يقدم منك وتقول donc السي عبد الجليل على سلامتك، مرحبا. بقالنا غير جوج الناس باش ان شاء الله نكملوا l'équipe. زوينين تبارك الله، الله يعطيكم الصحة. ها هو وليد، راه هو ها هو شتيه، ها هو. donc ها هو السي احمد كيلتحق بينا هكاك. السي احمد مرحبا بك، ما كانش الخرجه هدوز بلا بك كيفاش تكون عارف. واخا بدينا نطلبوا على عادل، ايوا اقتنعوا بقيتي نتايا. ايوا الحمد لله اخيرا هادشي اللي كاين. السي احمد مرحبا بك، الله يحفظك، الله يبارك فيك. voilà اجواء رائعة في هذا الصباح هذا ان شاء الله. وها هو الحمق ديالنا، ها هو السي وليد، اجي بحالك اجي. ها هو وليد يلتحق بال Black Knight، وحنا دابا كاملين دابا ان شاء الله باقي لنا هي عادل. السي وليد صباحك مبروك، اجي بالتفصيل. voilà donc دابا بقى لنا عادي نتسناو عادي ان شاء الله ونمشيو نبداو ال trajet ديالنا ان شاء الله. خليكم معنا، تبارك الله عليكم. voilà ها هو مشى انطلاقا ان شاء الله. غادي نمشيو لواحد السوق نفطرو، وديك الساعات ان شاء الله غادي نكملو طريقنا. واش نباتو هنا سير؟ السوق الاسبوعي ديال الحد. Donc ندخلوا الخوت هنا ان شاء الله، نحطوا الماطر ديالنا. راك ال off-road. شوي على الواحد. Donc الخوت كما تشوفوا حاليا دخلنا للسوق، غادي ان شاء الله باش ناخذوا الكبيده نقردوها، نديروا هاد الشوا، نصوبوا الدكيك هذا تاي ديالنا ان شاء الله، وديك الساعات عاد نكملوا الطريق ديالنا. Les motards ها هما خالد، وليد، حمزه، صمد، جليل، والثنائيه les piliers les piliers. ها؟ راه كاين اخي عبد الصمد. وليد راه غادي بينا ان شاء الله عند الجزار باش نشريو اللحم والكبده اللي خاصنا. ها الكرسي، ها الكرسي، ها الكرسي. ها هو كلشي تابعنا دابا. اسيدي نمشي معاك. انت وعادي، انت وعادي. بلاتي السي عادي خليك معانا. Donc الخوت هي الكبيده ديالنا كتكات ان شاء الله باش نديوها نشويوها. عاوتاني معلم ما عندي ما. واش موصيتي هضره لقيتيها؟ لا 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 ما عندي كاع، عندي ما. ها؟ ما حيدت لك الشغل كيما راه بقاو احسن ما كاين من اللحم والكبده ان شاء الله. شغل المالي. ويونس ويونس. اجي اجي هادشي جديد، هاك تخدو زيد. هذاك تخماك صافي. السي عادي راه تيناقش ياك عادي. كمل لك 30 درهم هذيك. سي سي اختي غرا سي. حنا الخوت نتسناو الكبيده ديالنا ان شاء الله. Donc من بعد ما خدينا الكبده والشحمه ديالنا من عند السيد سي عبد الحكيم، دابا غادي ان شاء الله باش ندوزو عند مالين الشوا. Donc كنقلبوا على السيد اللي هادي يشوي لينا ان شاء الله. ها هو ما كان يتسنصير. مسوس مسوس مويه وشي جوج اخرين، جوج كبار، جوج كبار وواحد مويه، هي ثلاثة. عطينا وقت الله يرحمه، عطينا كله شوف سميت السكور خلي كاع ما يديروا ثلاث ما ولا يديروا ناس. السكور خليه à part كاع، à part à part يديروا على برا كاع احسن. الله يرحمه. ما عندكمش مشكل مع النعناع ياك؟ لا لا ما كاينش مشكل. هذاك النهار الجنون خليو بلاصة الرئيس ايوا نتخاصم معاكم. اجا خايدها هي بلاصتك تاع ذاك. هنا فين جلست انا؟ هنا فين جلست؟ الله. Donc هما الاباطره. شوف التفصيل. عجيب. كنتم راه خدامين معايا، وانا نجيب لكم واحد نجيب لكم واحد السنيتيقه تاع العود وانا نوريها لكم، قولي ناري كينحش ناري، وتيهزها من عنده تيديها صاحبي الاخر اللي كاين ملهيه، تقول له شو، تقول له كان ناري والله الا ولات عقربه. وشوف حتى كملنا، حتى كملنا الاخر ودور معايا، مشينا للبيار، فلوس الحرام مشاو في الحرام. Donc هما القطيبات غاديين باش يتشوف. صاحبي هكا الله يحفظك، شكرا. Donc هو كلشي واجد دابا. تا هضر صاحبي، شكون قال لك شي حاجه؟ ها سي وليد، امور 5 5، ها راه ما تهضروش معاه دابا، راه هو نهضروش مع علي. اللهم بارك، الخوت بصحة وراحه. رياتي. لا هذاك الكاسكرو تاعو تيكون زوين اصاحبي، الا كنتي خارج درتي شي كواسكرات شاطي. سخون سخون شويه. تيسخون يا السي احمد الناظم.